والله انا مش عارف اقول انا كويس ان انا طلع الدياجنوز بتاعي صح ولا اقول ايه، بس الحمد لله يعني. يا شباب عاملين ايه؟ طيب انا النهارده الصبح صحيت ودورت العربيه، لقيت العربيه اخرت جدا في التدوير، ومره واحده لقيت التشيك انجن نورت. طيب ده معناه ايه او ده سببه ايه؟ هو انا عملت دايجنوزز لكل المانيفستيشنز او كل الاعراض اللي ظهرت على مدار 15 يوم فاتوا، وانا يعني من الدايجنوز بتاعي انا حاسس ان هو هيكون حساس كرنك. طيب هيجي بقى حد يسالني يقول لي طب انت ازاي عملت دايجنوزز او عرفت منين ان هو حساس كرنك وانت اصلا لسه ما حطيتش العربيه على الكمبيوتر؟ طيب حاجه بس صغيره خالص، يا ريت اي حد العربيه بتاعته فيها عداد ار بي ام يا ريت يخلي عينه على عداد الار بي ام كتير جدا ويتابعه جدا، لان عايز اقول لك ان عداد الار بي ام ده اكتر حاجه في العربيه بتقدر تديك جنرال كونديشن او حاله عامه عن العربيه وانت سايق وماشي بيها، لان عداد الار بي ام انت تقدر تعرف منه دورات المحرك هو قد ايه، هل يا ترى دورات المحرك ماشيه مع النقله ولا لا، ولا في تاخر او في تقدم. الحاجات دي كلها تقدر تتابعها عن طريق عداد الار بي ام، فركزوا في النقطه دي مهمه جدا يعني. فهناخد العربيه دلوقتي واطلع احطها على الكمبيوتر، واستنوا بقى نعرف مع بعض ده ايه. والله انا مش عارف اقول انا كويس ان انا طلع الدياجنوز بتاعي صح ولا اقول ايه، بس الحمد لله يعني. فعلا طلع عايزه حساس كرنك. فالاول رحت حطيت العربيه على الكمبيوتر، فعلا طلعت ان حساس الكرنك قاري خطا، فرحت جبت حساس كرنك اصلي وركبته. طبعا انا غيرت الكامه والكرنك مع بعض، حساس الكامه وحساس الكرنك مع بعض. طيب حد هيقول لي ليه غيرتهم مع بعض؟ عشان خاطر الحساس الكرنك والكامه بيدوا قرايات للكمبيوتر، فلو في واحد منهم ما اتغيرش او بيدي قرايات متاخر للكمبيوتر ممكن يعمل لك مشكله في الدوران بتاع الكامه او الكرنك. فابعد نفسك عن اي المشاكل دي كلها وغير الاتنين مع بعض، بلاش بقى موضوع استيراد. لو في استيراد انا ما عنديش بصراحه معلومه اذا كان الحساسات دي بتبقى استيراد ولا لا، بس عموما يعني غير الاتنين احسن مع بعض، سواء الكامه والكرنك غيرهم مع بعض ايا كان اللي عندك فيهم مشكله. ف الحمد لله.